السلام عليكم، صباح الخير عليكم. Bon، كيما سمعتو كاع soi-disant بوتفليقه نحى الهامل. وكيما درت la vidéo تاعي قلت لكم كي دار امير ديزاد la vidéo تاعو، انا قلت في la vidéo تاعي شكون شاد الغرب، puisque البابور راح كان رايح للغرب والغرب شدو الهامل، يسمى الهامل هو responsable وولادو. Bon، كما يقولك 12 مسؤول من كبار المسؤولين راهم في الحبس وما قالوش اسماءهم. على كل حال الهامل نحاهم بلاصتو واحد، كما يقول لك تهنى الفرطاس من حكام الراس. كاين حاجة واحدة اخرى، normalement نحى الهامل ينحي الولي زوخ، parce que الولي زوخ تاني اكبر سراق واكبر منافق واكبر اسما ما عندي ما نقول لكم، اكو تعرفوه تما ياك هكذا. Enfin كي بداو يتصفاو بالواحد تلحق للسعيد ان شاء الله، هو وصفي فيهم بصح تلحق ليه. الا هو ودار في بالو بلي يدير خوه عدا خمسة، راه غلط في حسابه بزاف. راك غلط في حسابك يا وليد الناس. صفي صحابك، صفي علي حداد. Enfin اي السلام عليكم.